شوفوا الفن، شوفوا الإبداع، شوفوا الترتيب، شوفوا التتقيل، شوفوا الركانة. تفرجوا، طلعوا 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 كيف لطشوا بال شو اسمه؟ كثير خفيف هيك. ايه هو هيك طبيعي، طبيعي، هو عم يحاول يروح طبيعي. لك مشان كمان ما نعتم الغرفة. طمع. لا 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 لا, لا. ممتاز هيك، ممتاز. عولة ابو قعقور ممتاز. ايوه ممتاز. هاي هي. هلا شوف، هو ما عمل دوائر بس عمل هدول. والله شيء حلو. شايف؟ ايه ما بس انه نحن طلبنا دوائر، قام تصرف لحاله، هو شاف هدول مناسبين بالفعل. برافو. لا لا شايفه هدول حطهم جداد. ايه حطوا ضفط. بس هدول نشفوا والله اذا بيطقطقوا بهرهر فوقي انا، لانه امبارح انا قال لي اترك المعجونه ترتاح يوم، عرفت؟ وحتى انت متى ما اخذ primer، هلا اخذ primer خلص كله، يعني ثابت هلا صار. ثابت. دهنته وجهين primer. اوه لا ثابت ما عاد. ايه ما عاد يخوف هلا. لا لا ما في شيء ابدا، لانه هذا ال primer خليه يمسك مزبوط. شوفوه شوفوه من بعيد، من بعيد. بعدين بعدين. والله حلو، شو ما عجبني والله العظيم، والله احلى حتى من هدول 3D. والله طالع احلى، والله احلى من 3D. طلعوا كيف هيك الشكل، بس يرجع السرير مكانه وكذا هيك بتشوفوا هذا الشكل هيك، يعني السرير فايت بقلب العنطرة. هلا في منهم عم شو اسمه، انا شفتهم عاملين هيك طلع بهذا الشكل. امسكينا انه شوي، شوف يبلش هيك بيطلع هيك ينزل هيك، صح؟ عرفت؟ بس اعدل السرير. كمان عندنا الحيط، الحيط صغير. حتى style الغرفة، style الغرفة مختلف. ما بدك يعني ما راح ينجح هذا، ما عندنا مجال بالحيط، عرفتوا؟ لا بده يبلش، لا اذا بدنا نعمل الحركة اللي عم نحكي عنها هاي بعد شوي عم بده ينزل، ما بده ينزل. لحظة، بده يبلش من هون، بده يبلش من هون هيك ليطلع لينزل نقطة الصفر. ما بده يكون بهالعلاوة، بده يكون أوطى. بصير عندنا صار بصير أوطى من هذا. لاحظ بصير لمن ظهره. ايه اللي عم تحكي عليه صار ارتفاعه لهون. لهون لعند هي. لعند هي. ايه ايه لعند هي مزبوط. يعني والسرير يكون اوطى، بس السرير بيكون اوطى من، شايفين؟ بيكون اوطى من هيك. السرير ساعة بيبين بس هيك، يعني هيك شايفين من هون بيبين هيك بس شوي. ايه على السرير هذا. الديكور اللي عم نحكي عنه اذا بده سرير اللي على الارض، يعني أيوة على الأرض. شبه الارض، عرفتوا؟ بيكون كثير واطي. ما بيجي فيها الارتفاع. نحن يعني عالي، شوفوا عندنا عالي كمان والظهر عالي. شفنا انسب شيء انه هذا الشكل، وهذا الشكل والله حتى ما بينمل. هذا للراحة النفسية العذراء. وينكم؟ هذا حياتي قوم شوي. انا قوم شوي، لا قوم قوم قوم. هذا للراحة النفسية، طفي واقعدي. ايه هلا نحن نانو سكر بس امسك شوي يعني. ما في مشكلة حبيبي، بينضف بينضف. انا امبارح الحق نايله عادي، بس انا شايفين كيف بس طف، بس سكر بس سكر هدول blackout كيف طلع. لسه بيطفى اللي فوق، اذا بيطفى اللي فوق بالله يجرب هيك طفيه من عندك. لا من هذيك الجهة معلش. كثيرة بس بس كثير كثير حلو، كثير حلو طلع. الاضافات اللي عملهم هدول الطبشات برز اكثر بتحس. اي هلا هن ديا هن على طلبنا عملوه. ايه نحن طلبنا يكون كثير كثير simple وناعم، ما يكون في كثير اشياء. لما عملوه فنحن انه فينا نزيد، فاخترنا انه ينزاد شوي. والله مفكر تعرفي شغله، هذاك الحيط اللي ورا الباب. شو؟ هلا سؤال، اذا ايش بدك تضيف من عندك؟ هي مادة عبارة مثل ما طفت كل شيء نار بالغرفة فسفوري. تصير تلمع فوسفور، حيلمعوا الكواكب عندك. طبعا هي هيك دعاية منها. الله يعطيك العافية. الله يعافيك. والله يا ابو حسين فنان. يمكن من شهرين جايبها عندي وما عم لاقي مكان احطه فيه، ما غير انسب من المكان. الله يخليك. خلص فسفر معلم. خلص. انا يمكن اتغالص عليك بشغله. هذا الحيط تمام، هذا شايفه؟ اذا ما بدنا نخليه هيك ساده، هدول عجبوني انا، هدول الجبال. الجبال. تمام. شو رايك؟ ولا بدك يا سا؟ بدك رايي؟ لا. لا ما بدي انقل، يعني خلي الفكرة هون لحاله، هون مفصوله تماما. باخذ رايه للزلمه، عم باخذ رايه يا اخي. بدنا نسكن. شو هال background وراي؟ كليب هون، هون شمالي، هذا كليب هون في بيطلع معنا. خلع فوق القمر، عم يصور كليب على ظهر القمر. والله ما بيبين الا على اللعبات تبعنا، ببين انه كان عم تصور كليب على ظهر القمر. فكرة حلوة، فكرة حلوة حبيبي. لسه انا في بلش يفرز مخه ريتشو، كليب هون بيطلع معنا والله عن جد تحس على ظهر القمر. بتجنن كثير حلوة. شوف ايش بدها ولسه بتقول ما انا اللي عم اخرم. نفس الفكرة. هاي انا هاي نفس الفكرة اللي عامل لك اياها، بس انا تنعمل عنا؟ بدي اياها بالسقف. لا هي بالسقف ما بتزبط عنا، شوف سقفنا كيف. حبيبتي بس في اشياء انا شفت اجهزة بينباعوا، بتختار لها زاوية مناسبة وبتعطي نجوم للسقف. صح. هدول بس الصينيين. طلع كيف فكرتك كيف؟ فهمان عليك حبيبي، يعطوك ثواني ثواني بس ليطفي كل شيء. ايه شايف كيف؟ بيمشي. ما بيعطي هي انت بتختار الشغلة اللي بدك اياها. هي كثير ترند بكوريا، كثير كثير حلو، بس ما بزبط طلع على كوريا وخلصت لنوش. شايف عندنا السقف بشل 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 في كل ما تعنيه الكلمة. والله العظيم اكثر شغله يعني انبسطت فيها. ايه والله عن جد كثير حلو. الله يعطيك العافية ابو حسين. الله يسلمك. خليه الزلمة لنلكع عن شغله. تقريبا ايمت بيخلص هذا نهائي؟ تقريبا يعني ساعة ان شاء الله. ساعة يحط الفوسفوري والحركات. ان شاء الله. سلم ايديك يا ابو حسين، ما بدي الكعك، بدي اسكت. ديكور القمر. هي الفكرة عم بقول لك انها بتطلع الغرفة wow. تعالوا شوفوا هون كمان، شوفوا يعني شايفين هذا هون، هذول الرفوف مثل ما شفتم خلصوا كله بالكامل، خلص. كثير طلعوا كيف قديش طلع حلو مع هذول الأخزان اللي تحت، هذول شو اسمه الرف. شو بدك؟ بدي منهم نكمل هاي؟ بس هي. لا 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 لا، رح تبين مقطوشة تحت وكثير بشعة. بتنزليني لتحت وبترجعي بتاخذيني لهونيك. لا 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 يا عمري ما حلوة. بس لهون. يا حياتي ما حلوة، خلي الحيط كله ابيض. بده رتوش بس، من رتوشه هدول السيليكون بايديهم، بده رتوش. بس لفهمك شغله، الشغلة بس تفوتي فيها ما راح يمشي حالها، تطلعي كيف. بس هذا من فوق طالع مايل، هذا مستحيل. ولا هذا المشكلة بالحيط. طلعوا كيف من هون داخل جوا، من هون جاي مسح، من هون بارزة لبرا. معقول الحيط؟ حيط. بدك تحط الزيبق ليبين. هلا دوريت، كيف؟ شو اخبارك؟ صباح الخير، يعطيكم العافية. معكم زيبق؟ معكم زيبق، مو ليزر، زيبق. بس مش عم بيقول الحيط؟ ايه المشكلة بالحيط لحتى هيك شيء طيبق، شيء فاتح، شيء طالع، شيء نازل. من تحت نازله وفوق طالع. بالله؟ بس هون 100%. مبينة. ايه مبينة. حسيت انا انه من الحيط، الحيط فايت طالع هذا العمود. بس فهمتي علي انا شو عم بحكي؟ انت اذا هلا بدك تبلشي تسكري هاي من فوق، وين ما ختمتيها رح تطلع بشعة، ومن وين ما بدك تروحي. زاد شوي. شوفي شو شو غبرة حبيبي، غبرة. غبرة حبيبتي، اكيد ما يعني هدول ما لنا فاتحين محل صياغة يا صياغة ذهب. فكرت هاد. فكرت هذا على السيليكون. لا بس لا تزيحي هاي مشان عم تقحط بالحيط، لازم نحن اصلا ما نحط شيء على الحيطان. والله بدنا نرجع نفوت دهان، طلع يا زلمة. ليش مين هون محاول فيها هاي؟ ها؟ ما تنظفها، اتركها، انا بنظفها، انا بدنا نروتش. انفتحت اكثر، كانت شخطه صغيرة. بدي اكل فول، انا بدي اكل فول. كله بده. هدول بيشتغلوا هلا ولا لسه ما وصلوا هون؟ لا بيشتغلوا ولا ما بعرف لازم. شغل والله. okay okay، ها بين الشكل. والله انا ننوش في شغل كثير لسه. بده يسكن.